ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله بالذين خلوا من قبل الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ما شاء الله ولكن رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له ما شاء الله سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون وكان الله بكل شيء عليما ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله أكبر. اذكروا الله ذكرا كثيرا سبحان الله ما شاء الله. وسبحوا بكرة وأصيلا. سبحان الله. والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. وأعد لهم أجرا كريما. ما شاء الله. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله سبحان الله. وداعيا إلى الله سبحان الله. وداعيا إلى الله أكبر. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سبحان الله. داعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ما شاء الله. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل